كان في مقولة بتتقال زمان يقول لك الفرقة دي نصبت السيرك للفرقة التانية. كانت بتتقال امتى؟ بتتقال لما فرقة تسيطر على اللقاء وتسيطر على الفرقة اللي قدامها لحد ما تحس انها بتهينها كرويا. ده بالظبط اللي عمله ريال مدريد في السيتي النهارده، ونصب لهم السيرك وقدر يعبر بوابة السيتي بتلاتات، 3 رايح و3 جاي، ويوصل لثمن نهائي دوري ابطال اوروبا بطولتهم المفضلة. والغريبة بقى يا مؤمن ان ريال مدريد يبقى عاكك الدنيا في الدوري الاسباني، ويجي بقى صحته تترد له في دوري ابطال اوروبا وتلاقيه بيكسب وبيعدي فرق تقيله زي السيتي. يعني لو بصينا على اخر 3 لقاءات لريال مدريد في الدوري الاسباني ما كسبش فيهم ولا لقاء. يعني خسر لقاء من اسبانيول وتعادل لقاءين قدام اتلتيكو مدريد واوساسونا. زي ما قلنا بص نتائجه في الدوري الاسباني عامله ازاي. يجي بقى في دوري ابطال اوروبا تنين مجنح بيدوس على وش اي حد ومفيش حد عارف يقف قدامه. لعيبه ريال مدريد تحس انها عندها جينات دوري ابطال اوروبا. عارف انت لما تكون قاعد في بيتك والنور يقطع فانت حافظ مكان كل حاجه، تعرف تجيب كل حاجه حتى لو النور قاطع. لعيبه بقى ريال مدريد عارفين كل حاجه عن دوري ابطال اوروبا، حتى لو مستواهم وحش بيعرفوا يكسبوا برضه. الحقيقه لعيبه ريال مدريد النهارده عملت كل حاجه في الكوره، واي لعيب في ريال مدريد النهارده كان نفسه في حاجه عملها النهارده قدام السيتي. لعيبه ريال مدريد النهارده اظهرت السيتي كفريق اقل من العادي، بل اقل من اقل فريق موجود في الدوري الاسباني. يعني بيتهيألي لو في متابع كده مش متابع قوي للسيتي وبيفتح ومش عارف ان السيتي ممكن يلبس اللون ده، يقول لك ايه الفرقه التعبانه اللي بيلعبها ريال مدريد ده. ما يتخيلش ان الفرقه دي كانت من سنتين من ايام الدوري الانجليزي ومن ايام اوروبا كلها من المغرب، وبتكسب اي حد رايح جاي وحققت دوري ابطال اوروبا. ما يتوقعش ان الحال يوصل بيهم لكده. لعيبه ريال مدريد النهارده وبالذات خط الهجوم عمل كل اللي هو عايزه. مبابي وفينيسيوس ورودريجو، صولات وجولات، مهاره تلاقي، سرعه تلاقي، تسديدات تلاقي، اهداف تلاقي، فرص ضايعه تلاقي. يعني لو شفنا الجون التاني لمبابي هنلاقيه في الستة ياردة وبيرقص ازاي وبيحط الكرة بمنتهى السهولة وسط 5 لعيبة من السيتي. يعني منتهى السلبية من دفاع السيتي، كأنهم مستسلمين للهزيمة، كأنهم عارفين ان هم نازلين الماتش خسرانين وما عندهمش مشكلة ان هم يخسروا بس ما يخسروش فرق كبير. وشفنا النهارده بيلينجهام ازاي من وراهم بيمدهم بالتمريرات، وكان عنده حق جوارديولا لما قال ان رباعي هجوم ريال مدريد امبابي وفينيسيوس ورودريجو ومن وراهم بيلينجهام مفيش اي دفاع في العالم يقدر يقف قدامهم. والحقيقه برضه عشان ما نظلمش لعيبه ريال مدريد، مش بس خط الهجوم هو السبب في المكسب. يعني لو رجعنا خطوات لورا كده ونرجع لخط الدفاع هنلاقي المدافع الشاب اسينسيو يعني حاجه كده مفيش احسن من كده. تحس ان هو راموس الصغير، يعني بيأدي ادواره الدفاعيه كما يقول الكتاب. ومش بس ادواره الدفاعيه، عنده روح وعنده قتاليه رهيبه. ومش بس ادواره الدفاعيه، لا كمان نشوف اسهاماته الهجوميه. يعني الكرات الطوليه اللي بيعملها بيضرب بيها الخطوط وبيوصل بيها امبابي انفراد في الجون الاول في الدقيقه 4. ازاي لعب الكره بالمقاس وبالسنتيمتر لامبابي، عدى كل خطوط السيتي، وصل امبابي انفراد، جاب امبابي الهدف الاول بمنتهى المهاره. وازاي سهل الهدف ده اللقاء على ريال مدريد وحسس لعيبه السيتي ان الرجوع بقى للقاء بقى صعب. وكمان لو بصينا على فالفيردي لعيب جوكر. يعني باك يمين النهارده تلاقي، ديفندر تلاقي، لعيب رقم 8 تلاقي، لعيب عالي جدا. ولعيب النهارده مش بس ادى واجبات دفاعيه ولكن في الواجبات الهجوميه كان اكتر من ممتاز. نروح بقى للبابا قائد العصابه انشيلوتي. الراجل ده ما بيعطلش يا جدعان. يعني لو بصينا اي لعيب في الريال يغيب عنده بديل، ما عندوش مشكله، بيحرك قطع شطرنج لعيبه ريال مدريد كانها قطع شطرنج بالظبط. وهو بيشتكيش وهو بيتذمرش وما بيقولش عندي غيابات وعندي بتاع، بيكسب باي حد. يعني ماتش الذهاب روديجر مش موجود، خلاص يا باشا تشاوميني يلعب مساك. لوكاس فاسكيز مش موجود، فالفيردي يلعب باك يمين، وساعتها تشاوميني مش موجود في خط الوسط، كامافينجا يجي يلعب ديفندر، وبيكسب باي حد. يعني 3 رايح و3 جاي. فانشيلوتي يعني مدرب مخضرم، وانشيلوتي واحد من انجح المدربين في العالم. وبصراحة ماتش بعد ماتش بيخرس كل الألسنة اللي كانت بتقول في أول الموسم إن ده خلاص آخر موسم لأنشيلوتي وإن لازم ريال مدريد بقى يفكر في مستقبل الفريق بعيد عنه. بصراحة ده البابا أنشيلوتي. الحاجة الغريبة جدا برضو في أداء السيتي النهاردة إن الريال بيجيب هدف واثنين وثلاثة وما شفناش أي ردة فعل من فرقة السيتي. يعني تحس من لعيبة السيتي إن هم نازلين متوقعين النتيجة دي، مهيئين نفسهم على الخسارة، عارفين إن هم هيخسروا، فبالتالي مش مستغربين النتيجة. ودي حاجة غريبة جدا على فرقة زي السيتي.
وغريبة اكتر على جوارديولا، يعني واحد من افضل مدربي العالم، معروف عنه ان هو ما بيفقدش الامل ابدا، دايما بيلاقي دوافع جديدة للعيبته وبيجدد دوافعهم اول باول عشان يفضلوا في التوب فورم بتاعهم. ولكن واضح جدا للجميع ان السيتي السنة دي غير كل السنين اللي فاتت، مش دي الفرقة اللي كانت راعبة اوروبا السنين اللي فاتت وبتكسب اي حد، واي فرقه جوه انجلترا او بره انجلترا بتعمل لها حساب. الفرقه السنه دي مختلفه تماما، والحقيقه يعني في الفرق الكبيره طبيعي ان انت عمرك ما هتفضل في التوب فورم على طول، لازم لما توصل للتوب فورم لازم هتنزل شويه. ولكن الغريب واللي الناس مستغربه له ان الهبوط كان حاد جدا، يعني الهبوط من اقصى الصعود لاقصى الهبوط مره واحده. يعني طبيعي ان انت ممكن ما تنافسش على الدوري في سنه من السنين، ما تنافسش على دوري ابطال اوروبا او تخرج من الادوار التمهيديه مثلا، ولكن مش بكميه التعادلات وكميه الهزائم اللي خسرها السيتي السنه دي. يعني الهبوط كان هبوط مدوي، وده لازم جوارديولا بقى مع اداره السيتي يقعدوا ويشوفوا بقى ايه اللي ممكن يحصل وازاي ممكن يرجعوا السيتي للفرقه اللي كل اوروبا كانت عارفاها. النهارده لعيبه السيتي لو لاحظت بتباصي باصات قصيره، بتباصي الباصات المضمونه، ما بتعملش الريسك باص اللي دايما معروف على لعيبه السيتي واللي دايما كانت بتكسبهم. لا، بيلعبوا الباصات القصيره المضمونه، مفيش ريسك باص، مفيش لعيب عنده الجرأة ان هو يروح وياخد الكرة وواحد ضد واحد ويحاول يعدي، فبالتالي ما كانش فيها اي خطوره للعيبه السيتي. يمكن الحسنه الوحيده اللي عملوها لعيبه السيتي النهارده هو الهدف اللي جابه نيكو جونزاليز بعد متابعه للفور الرائع اللي عمله عمر مرموش وارتد من العارضه عشان يتابعوا نيكو جونزاليز بمنتهى السهوله ويحرز هدف حفظ ماء الوجه للسيتي في اللقاء. المفارقه الطريفه بقى في لقاءات الريال والسيتي السنين اللي فاتت ان في اخر 4 مواجهات ليهم في الادوار الاقصائيه في دوري ابطال اوروبا، الفرقه فيهم اللي كانت بتكسب وتعدي كان بتاخد دوري ابطال اوروبا. ده حصل مع ريال مدريد 3 مرات وحصل مع السيتي مره. فهل بقى السنه دي تظبط برضو مع ريال مدريد ويحقق دوري ابطال اوروبا؟ الحقيقه ما اتمناهاش خالص، كمصري ما اتمناش ان ريال مدريد السنه دي ياخد دوري ابطال اوروبا. مش عشان بكره ريال مدريد مثلا، لا، عشان بحب محمد صلاح واحب ان هو فرقته ليفربول السنه دي ان شاء الله تاخد دوري ابطال اوروبا، عشان فرصته بقى في البالون دور تبقى فرصه عظيمه، ويقدر اخيرا لعيب مصري ولعيب عربي ان شاء الله يحقق البالون دور، وبفخر لينا وفخر للعرب كلهم. اما بالنسبه للسيتي انا شايف ان خروجه من دوري ابطال اوروبا كان هيحصل، يعني لو ما خرجش قدام الريال كان هيخرج قدام الفرقه اللي جايه، يعني ايا كان هي مين. فانا شايف ان من مصلحه السيتي انه خرج مبكرا، تركز بقى في الدوري، تبدا بقى تعد الفريق للسنين الجايه، ويبدا يبقى عندك هدف واحد في الدوري ان انت توصل لمركز مؤهل لدوري ابطال اوروبا السنه الجايه، وان انت زي ما عملت انتقالات في الشتاء تعمل انتقالات قويه برضو في الصيف وتجدد دماء الفريق وتعيد بناء الفريق، عشان في لعيبه في السيتي مخلصه. يعني النهارده انا اول ما شفت برناردو سيلفا النهارده في التشكيل قلت خلاص السيتي مش هيكسب النهارده، لعيب ما عندوش حاجه خلاص، هو تحس ان هو خلاص شطب، ومع ذلك تحس انه ابن جوارديولا، يعني بيلعبوا كل ماتش وبيلعبوا اساسي. طب انت ماتش نيوكاسل اللي فات ما لعبش وكسبت 4، طب يا سيدي حتى من باب التفاؤل ما تلعبوش النهارده، لا، لازم برناردو سيلفا يبقى اساسي في الملعب وما بيخرجش. فبالتالي لعيب مخلص مش تاخد منه حاجه. كمان لاعب زي جندوجان برضو عامل السن، برضو ما فيش ما عندلوش اي اسهامات تقول ان هو يلعب برضو اساسي طول الماتشات اللي فاتت. لعيب زي كوفازيتش، اي نعم هو برضو مريحه الماتشات اللي فاتت، ما بيبداش اساسي من ساعه ما نيكو جونزاليز خد الفرصه، ولكن برضه لعيب مخلص. يعني انت لازم اللعيبه دي تتخلص منها السنه الجايه وتجيب مكانها بقى دماء جديده، تجيب شباب لسه جعانه كوره زي ما بيقولوا، لسه عايزه تحقق بطولات، لسه عايزه تحقق شهره. هي دي اللعيبه اللي هتوصلك يا عم جوارديولا وهترجعك تاني لمجدك والمجد فرقه السيتي اللي كلنا عارفينها عنها. خلينا نشوف الفترة الجاية هل جوارديولا هتتابع فعلا الاستراتيجية دي ويعتبر السيزون ده كبري سيزون او سيزون تحضيري للمواسم الجاية، ولا هتشبث بقى بالامل البعيد اللي موجود في منافسة الدوري الانجليزي مع ليفربول ومع ارسنال، ويبدأ بقى يرهق لعيبته من تاني ويحط عليهم ضغوط من تانية. هنشوف الناحية دي من ناحية، والناحية التانية هنشوف بقى ريال مدريد هيكمل لغاية فين في دوري ابطال اوروبا، وهل المفارقة اللي احنا بنقول عليها ان هو كسب السيتي بقى هل هيكمل فعلا وياخد البطولة ولا لا. هنشوف بقى الدنيا دي هتمشي ازاي. اتمنى كده تكون الحلقة عجبتكم، حلقتنا انتهت وتغطيتنا للمباراة المهمة اللي حصلت النهاردة دي انتهت. اتمنى ان شاء الله تكون تغطيتنا عجبتكم، ولو ده حصل ما تنسوش تدعمونا بالاشتراك في القناة واللايك والشير للفيديو عشان يوصل لاكبر قدر من المتابعين. اراكم على الف خير واشوفكم في حلقة جديدة من برنامجكم بلاي ميكر.